السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة عطل في سيارة فورد فيستا موديل 94. العطل هو إن السيارة لا تدور. أولا يجب أخذ فكرة عن السيارة. رغم إن السيارة موديل قديم موديل التسعينات، إلا إنها بها حساسات وكنترول موتور تماما كما في السيارات الحديثة. أيضا السيارة بها كربراتير، وهو حاقن للبنزين في السيارات القديمة، وطريقة عمله ميكانيكية ولا دخل للكنترول في عمله. إلا في السيارة اللي معانا النهاردة فالكربراتير هنا إلكتروني ويتدخل الكنترول في عمله. وأيضا بما أن السيارة بها كنترول، فحاولت جاهدا البحث عن فيشة كشف الأعطال بالكمبيوتر OBD2 ولكن لم أجدها، لذلك تم البحث عن العطل بالطرق التقليدية المتبعة في السيارات القديمة. ثانيا الخطوات التي تم اتباعها للوصول إلى حل العطل. أولا تأكدنا من وصول البنزين بصورة صحيحة إلى الكربراتير. ثانيا لاحظنا أثناء محاولة تدوير السيارة صدور صوت فرقعة من الكربراتير. ثالثا تم تغيير البوجيهات للسيارة. رابعا عند إخراج سلك البوجيهات للغرفة الأولى وجدنا شرارة قوية عند التقريب من جسم أرضي، ورغم ذلك كله لم تدور السيارة. وبعد محاولات وتجارب عديدة وجدنا العطل كهربائي وليس ميكانيكي. وجدنا العطل في سلك كهرباء مقطوع، وده ظاهر في الفيديو، وعند توصيل السلك ده اشتغلت السيارة جيدا. المطلوب نخمن مع بعض ممكن يكون السلك ده خاص بإيه وإزاي وصلنا له، ويبقى درس كامل لينا إزاي نتتبع الأعطال. وحنتظر إجاباتكم أسفل الفيديو، ولو تطلب الأمر ممكن أعمل فيديو عن خطوات حل العطل. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل لايك.